قم شد حزامك لا تخف، وانظر ما يصنعه الله لك. إن كنت تخدم أمتك فعلى من تمن بفعلتك. لم ترجو خيرا من غيرك، ولم من خوف تقتل نفسك. قم شد حزامك لا تخف، وانظر ما يصنعه الله لك. من أضاع العمر بلا ثمن سيعود يوما بالشجن. لن تنال شيئا بالقعود، فالبحث مفتاح الوجود. قم شد حزامك لا تخاف، وانظر ما يصنعه الله لك. هذه الدنيا